سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. نتوما تشوفوا في هذا الفيديو. مرحبا بكم عندي في فيديو جديده وصفه جديده. اليوم راح ندير لكم طاجين الفرماج بصح بطريقه سهله اقتصاديه. راح نديروه بالدجاج، مش راح نديروه بالفيوند عشي. اول حاجه بيان سور نبدا لكم ديما في المنظر الشهي ونبداو ديريكتومون في الوصفه. اول حاجه راح نحط مورصو تاع زبده وشويه تاع زيت، نخليهم يسخنوا لي والزبده تاعي تذوب، ونحط عليهم نص صدر دجاج. راح ندير غير نص تاع صدر دجاج، تجيكم كميه ما شاء الله، سورتو في رمضان تجيكم مع طبق ثاني كميه مليحه، يعني حتى ل5 افراد نورمال وتفضل. بعد ما نقلي هذاك الدجاج تاعي شويه مليح في ديك الزبده والزيت، انا زدت له شويه برك تاع البصله، يعني قيس نص حبه صغيره تاع بصله كنت ربيتها شويه، ولي زيبيس درت فلفل كحل ودرت زنجبيل، باسكو الدجاج انا ديما نحب نزيد له الزنجبيل يمشي معاه بزاف، يعطيه بنه اون بلس. الزنجبيل راهو صحي مليح كي تدخلوه في الماكله تاعكم. وبيان سور درت الملح. هادو هما لي زيبيس اللي استعملتهم مع الدجاج، وخليت كلش يتقلى لي مليح على نار دليله باش ديك البصله تاعي تذوب لي وتتقلى بيان وتعطيني هذيك البنه تاعها. بعد ما قليت كلشي بيان كيما راكم تشوفوا وتقلى لي كلش، رحت مرقت بما سخون، مرقت قيس ما يطيب لي الدجاج، باسكو لاصوص هذه راح نحتاجها درك تشوفوا. حنخلطها في الدجاج قبل ما نحطو يطيب في الفوق، وثاني نخليه منها نعقدها. تحبوا تعقدوها بكريم فريش ولا عقدوها بشويه تاع فرينه ولا حاجه باش تعطيكم صوص هكا تكون عاقده وترافقوا بها الطاجين تاعكم. اللي يحب ما ياكلوش وحده، اللي يحب ما ياكلوش ناشف. بصح هاد الطريقه اللي حندير لكم بها نضمن لكم باللي الطاجين تاعكم ماهوش راح يجي ناشف، راح يجي ماهوش ناشف. هنا بعد ما طاب لي الدجاج رحت رحيته في لاشواغ وتولهو. على بالكم بلي صدر تاع الدجاج فيه واحد العظيمه هكا من فوق، هذيك كي يطيب لكم الدجاج نحيوها ومن بعد ارحيوه في لاشواغ هكا باش ما تكرفسلكمش الحاله. هنا بعد ما رحيته مليح، ولا تقدروا ما هاد العمليه ديروها بالموس، باسكو كي طيب لكم الدجاج زبده ديروها بالموس لا بيديكم كيما حبيتو. المهم هنا واش راح نديرو للدجاج تاعنا بعد ما رحيناه، راح نزيد له 4 عظمات. انا هاد الكميه زدت له 4 عظمات، يعني هنا زدت 3 عظمات وخلطت مليح ومن بعد نلحق العظمه الرابعه. هنا العظام نحاولوا ان نخلطوهم مليح باه يعني يتخلط لي هذاك الصفر مع الابيض مع الدجاج مع كل شيء، ما يبقاش الصفر وحده وكل شيء وحده، يعني خلطوه بيان. البنات اللي دخلوا جدد لقناتي واليوم يتفرجوا الفيديو ما همش مديرين ابوني، ديري لي ابوني وجامل لا فيديو. مرحبا بك ومرحبا بك ثاني في مون جروب فيسبوك، ما باش انستغرام اللي نحط فيها لي غوسيت في لي ستوري تاع كل يوم. مرحبا بكم كامل عندي، وان شاء الله تستفادوا من هذه القناه، وان شاء الله تكبر القناه ونحط فيها بزاف تاع لي غوسيت. هنا بعد ما حطيت 4 عظمات كاملين، هنا واش راح نزيد زدت شويه معدنوس مقصص وزدت كميه تاع جبن اي نوع تحبوه. درت جبن طري ابيض قصيته مكعبات صغيره وزدتو لهداك الدجاج وخلطت المكونات كامل مليح. يعني بنصف صدر دجاج راكي راح ديري طبق رائع وهايل وبزاف بنين. ودوك تشوفوا واش راح ندير الدجاج تاعي باش ما يجينيش ناشف كي يطيب لي في الفوق، باسكو نعرفوا بلي الصدر اصلا يجي ناشف. هو هنايا واش درت زدت ملحت شويه باسكو زدت 4 عظمات كاملين، دونك حبيت نعدل النسبه تاع الملح. زدت شويه تاع ملح قيس هذوك العظام، وزدت شويه تاع فلفل الكحل ثاني قيس هذوك العظام باش ما تجينيش صامته. خلطت مليح، وهاد المكون اللي راح نزيدو للدجاج هو اللي راح يخليه لي ما ينشفليش في الفور، وهو لا شابلور الخبز مرحي شابلور. هنا راح ندير كميه صغيره باسكو اصلا عندي كميه صغيره، يعني درت يعني حوالي 2 مغارف كبار لكن ماشي معمرين مليح تاع لا شابلور ولا تاع الخبز المرحي.
وخلطها مليح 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 في الدجاج هذاك. وهنا هذا المرق كنت حسو وخليته يبرد لي شويه، وزدت كميه منه، يعني زيدوا نتوما بشويه. المهم تتحصلوا على القوام هذا اللي راح نعسها لكم، ما تكونش يعني جاريه وما تكونش ناشفه خلاص، باسكو كلش راح يطيب في الفور. هذوك العظام راح ينشفوا لي في الفور، وراهي ما تاخدش وقت في الفوغه. راهي ليه توجد لكم. تسمى هاد الطبق ديروه مع الاخر، ديروه كما نقولوا في رمضان، ديروه مع العشيه خلاص يكون واجد. بنص درجه دجاج وانت فريتيها ما تحيري ما والو. هنا جبت المول اللي يدخل لي للفوغ ودهنته بالزيت، ولا حبوا دهنوه بالزبده كبان تفاداو بلي الطاجين تاعنا ماهوش راح يلصق. وفرغت عليه هذاك الدجاج كامل، وحاولت اني نسويه بيان نعدلو باش ما تجينيش جهه طالعه وجهه هابطه كيما راكم تشوفوا. بعد ما عدلته هنا جبت كميه تاع الفرماج، وراح نزيد لها عظمه ونروح نطلعها بالبغا ميكسور، نطلعها مليح بالبغا ميكسور حتى نتحصل على هاد الكريمه هذه. نوزعها على كامل هذاك الطاجين، على الوجه تاع الطاجين، تجي بنينه وتجي كي طيب في الفور تجي تعطيلو هذيك التحميره، تجي تشهي. نوزعها كامل على وجه هذاك الطاجين. بالنسبه للطيابو، انا الفور هنا راني شعلته على 180 درجه، شعلته من تحت. وكيفاش نروح نحط المول تاعي في الفوق نخليه يطيب لي من تحت. كي نشوفوا هكا بدا يحمر لي شويه نشفوا العظام هذوك وكل شيء، نطفي عليه من تحت ونشعلوه من فوق ونخليه يتحمر لي من فوق. وهذه هي النتيجه كيما طاب لي. طيبته من تحت وطيبته من فوق. هنا راهو تحمر لي من فوق، شوفوا كيفاش يجي هايل. يعني تقدروا هكا وتقدموه وخلاص. انا حبيت هنا نزيد له كميه تاع الفرماج هذا اللي يجي شرائح، زدتهم له هكا من فوق وخليتهم يذوبوا برك مع السخانه تاعو، يذوبوا ما كاين نردهم في الفرن حتى يتحمروا. وهذه هي النتيجه. يجي بزاف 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 بنين وما يجيكمش ناشف. يجي يعني هاي القوام تاعو يجي بنين سريع جدا، غير بنص دجاج. هذه هي. ولا صوص تحبوا ترافقوها معاه، خليو شويه تاع لاصوص، عقدوها كما قلت لكم بلا كريم فريش ولا كيما حبيتوا، ورافقوها معاه. وهذه هي اللي ديسايت اليوم، هذه هي لاغوسه تاعي تاع اليوم. نتمنى انها تعجبكم، نتمنى انها تجربوها وتخليو لي ارائكم. ما تنساوش تزوروا صفحتي على الانستغرام اللي لو لين تاعها راهو في صندوق الوصف، ومون جروب فيسبوك ثاني لو لين تاعو راهو في صندوق الوصف، وما باج فيسبوك ثاني لو لين راهو في صندوق الوصف. ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده، وباي.